عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا إن شاء الله دائما، والأفراح دائما إن شاء الله. نزولا لطلب عدد من الأحباء والأصدقاء والمحبين، قالوا إنه نساوي لهم طريقة البرازة الشامية. في كتير طرق كلها خير وبركة، لكن أنا هاي الطريقة حبيتها وحبيت شارككم فيها، وإن شاء الله تعجبكم وتدعونا عليها. بدكم 500 جرام هذا طحين أصفر، بدكم 250 جرام سمنة باردة، بدكم 125 مللتر مي، وبدكم معلقة صغيرة خميرة، بدكم 100 جرام سكر، 3 معالق كبار قطر، ومشان بعدين نزين الأقراص قبل ما نحطهم بالفرن بدكم فستق حلبي، وبدكم سمسم. هي هلا شو بنساوي؟ بنقول بسم الله ونصلي على النبي. هلا بنخلط المي مع الخميرة ونص السكرات ونص القطرات، شايفين شلون؟ وبنحرك ونغطيها شي 15 دقايق. والوقت هاد شو بنساوي؟ بنضيف السمنات وبقية سكر للطحين الأصفر وبنخلطهم، وبننزل السمنة عليها مثل ما شايفين. تفعلت الخميرة. هلا بنشغلها هاي وبنكت عليها، بنخلط الميات اللي حطينا فيها الخميرة. هلا هي بنحطها بالبراد مغطيها مثل شي ساعة ساعتين. والوقت يلي حاطط العجينة بالبراد أنا مشان تبرد حمصت السمسمات، وبعدين بحط لهم معلقة ونص قطر ومعلقة سكر ومعلقة مي وبخلطهم مع بعضهم. على سيرة العجينة، في ناس بيساووها بالسميد وفي ناس بيساووها بالطحين الأبيض، يعني شو ما بدكم بتجربوا، بدكم تخلطوهم مع بعض، بدكم طحين أبيض، بدكم طحين أصفر، كله بصير. حطينا القطر والسكر وشوية المي وبنخلط منيح حتى كله يصير متجانس قبل ما نطلع العجينة من البراد. شايفين طالعناها شقفة منها، طالعناها من البراد. الأفضل أن تكون باردة دائما، فنخلي البقية بالبراد بين ما نساوي هاي. فرشينا شوية طحين هون وندورها هاي على الطاولة لحتى تصير نحيفة وطويلة، شايفين شلون؟ بعدين بنقطعها قطع صغيرة بحجم تقريبا معلقة صغيرة. فهلا نقسمهم شاف صغيرة، بنحطهم بالصحن ونرجعهم ايش على البراد شوي مشان نشتغل فيهم وهن باردين. هلا بنغطيهم نحطهم بالبراد ونرجع بعد شوي. هلا رجعنا، العجينة باردة، ناخذ وش على الفستقات ووش على السمسم المحمص، شايفين شلون؟ بنسوي لقمة صغيرة نكبس عليهم هيك مشان حاصين مثل القرص، شايفين شلون؟ ناخذهم هلا بنكبس عليهم على السمسم هكذا، شايفين شلون؟ ما احلاهم. وهيك هلا بنحطهم بكون الفرن حميان على 310 فرنهايت، منه صغير منه كبير يلي بدكم اياه. المهم تاخذوا الفكرة. إذا دفيت شوي إذا عذبتكم رجعوها على البراد شوي وبعدين تابعوا الشغل. الفرن بيكون حامي مثل ما قلت لكم، بنحطها على الرف الوسط لشي حوالي 8-9 دقايق بس. آخر وحدة تطلع صغيرة. وهلا على الفرن، هلا طلعناها من الفرن، شايفين شلون ما أحلى. هي قرص، هي هون شايفين هدول ما أحلاهم استووا، ريحة حلوة كتير. هلا بنتركهم يبردوا. هلا حقول لكم الملخص الحلقة كلها، انه بصير بطحين اصفر او طحين ابيض بصير، شايفين شلون؟ بدكم السمنه البارده، بدكم السكر، بدكم القطر والسمسم والخميره والفستق الحلبي، تخلطوا هدول مع هدول وهدنك مع هدنك، شايفين شلون؟ بعدين هدول بيجوا مع هدنك، وبعدين شو بصير؟ بصير برازه عالميه طيبه جدا. ان شاء الله جربوا بيتكم تدعونا. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.